قصر الصنين هو أحد المعالم التاريخية التي بناها ملوك دولة المناذرة في الحيرة، أسوة بالقصرين الشهيرين الخورنق والسدير، حيث كان من منازل النعمان ابن المنذر، وقد ذكره ياقوت الحموي في معجمه. إذا كنت ما مشترك بالقناة اشترك بيها وفعل الجرس حتى تجيك إشعارات كل ما ننزل فيديو جديد، ولا تنسى وياك ادعمنا بلايك. الصنين بلد في ظاهر الكوفة، وكان من منازل المنذر، وبه نهر ومزارع باعه عثمان بن عفان من طلحة بن عبيد الله. السلام عليكم أعزائي المتابعين، اليوم رجعنا لكم حلقة جديدة. حلقتنا هذا اليوم من أهم المعالم الأثرية اللي موجودة بناحية الحيرة التابعة إلى محافظة النجف الأشرف. واحدة من هذه المعالم الأثرية هي قصر الصنين اللي بناء النعمان ابن المنذر بهاي المنطقة، وأيضا سميت هاي المنطقة بمنطقة الصنين نسبة إلى قصر الصنين اللي بناه المهندس المعماري سنمار البيزنطي أو الروماني. طبعا اختار هاي المنطقة لأن هاي المنطقة زراعية وتحيط بها من جميع الجهات أشجار النخيل والخضار اللي موجود بهاي المنطقة، فعجبت ملك المناذرة هو النعمان ابن المنذر واختار هذا المكان حتى يبني به قصر مالته اللي يسموه قصر الصنين، واختار هاي المنطقة وقام بعمل تلة ترابية كلش عالية وبنى على القصر عليها. بالإضافة إلى القصور اللي موجودة هو قصر الخورنق وقصر السدير اللي بناهن أيضا المهندس المعماري سنمار. بعد ما تم بناء هذا القصر وقصر الخورنق، بعد ما صعد على السطح هو والنعمان بن المنذر قال له يوجد في بنيان هذا القصر، القصر يتكل أو شيد على هذه الآجرة، إذا سحبنا هاي الآجرة راح القصر هذا يتفلش ويتهدم كله. فلما سمع النعمان بن المنذر بقصة الآجرة قام برمي سنمار من أعلى القصر إلى الأرض، ومات سنمار حتى يموت السروية وما حد يعرف بقصة الآجرة اللي موجودة داخل هذا القصر، وحافظ على القصر وأصبح مثل تداول الناس، مثل قصة سنمار بعد ما بنى القصر قام بقتله ورميه من فوق القصر ومات نتيجة حتى ما حد يعرف بقصة الآجرة اللي موجودة داخل هذا القصر. أعزائي المتابعين، هذا هو قصر الصنين، بقايا قصر الصنين، لأنه مثل ما تعرفون احنا ما نستغرب لأنه جميع الآثار العراقية اللي موجودة من الشمال إلى الجنوب هي مهملة ومتآكلة وما حد يهتم بها، لا هيئة الآثار ولا أي واحد ولا من الناس القريبين على المنطقة الأثرية ما يهتمون بها. مثل ما هسه تشوفون هذا الموقع الأثري يعني ذابين عليه الأنقاض والزبايل داير ما دايره وما حد يهتم به. هذا بقايا هو قصر الصنين. راح نتجول داير ما داير هذا القصر وهاي التلة الترابية ونراويكم هذا المعلم الحضاري اللي هو واحد من معالم الحضارة والهندسة المعمارية اللي بناه سنمار البيزنطي لملك المناذرة النعمان ابن المنذر. تعالوا ويانا راح نتجول ونراويكم هاي البقايا القصر الشاخصة اللي موجودة أمامكم. وقد كتب به كتابا مشهورا مذكورا عند المحدثين، وجاءت شهرة هذا القصر بعد أن اختلف النعمان ابن المنذر مع الشاعر عدي ابن يزيد العبادي زوج هند بنت النعمان، حيث سجنه وقتله فيه. القصر لم يكن بعيدا عن الحيرة، ولعله كان حصنا حصينا منعزلا عن الناس، به حرس كثيرون يحرسونه، لهذا اتخذ سجنا ومحبسا. ويذكر الخوارزمي في كتابه مفاتيح العلوم أن من ملوك ما عدا في الجاهلية النصرة، وهم الدخميون من اليمن، وكانوا عمال الأكاسرة وكانوا ينزلون العراق، ومنهم امرؤ القيس ابن النعمان وهو صاحب سنمار الذي قتله حين بنى له الحصن الذي يسمى الصنين. ويقع قصر الصنين الذي ورد ذكره في فتوح سعد ابن أبي وقاص جنوب غربي الخورنق. قصر الصنين هسه احنا
قعدنا على أعلى التلة اللي موجودة بهاي المنطقة، أو هو قصر الصنين اللي موجود هسه احنا حاليا على البقايا مالته، وهاي التلة اللي باقية لحد الآن صار لها آلاف السنين. طبعا مثل ما قلت لكم هو مفلش ما باقي من عنده، بس هذا الهيكل الترابي أو هاي التلة الترابية اللي موجودة بهاي المكان. واحنا هسه اليوم جينا حتى نصورها لكم، لأن هواي من المتابعين طلبوا من عندنا نصور لهم قصر الصنين اللي موجود بناحية الحيرة. راح نتجه إلى مكان آخر، تعالوا يعني. ويبعد عن قصر الخورنق حوالي 10 كيلومتر، وما زالت آثاره ظاهرة. ويظهر من أخبار الفتوح أن نهر السلحين كان يسقي قصر الصنين ومزارعه المحيطة به. وحول بقايا آثار هذا القصر المميز هناك منطقة واسعة تعرف بمنطقة الصنين نسبة إلى هذا الصرح التاريخي. وأما من الجانب الإداري حاليا توجد قرية مشهورة عامرة تحيط بها بساتين النخيل من كل الجوانب، تسمى قرية الصنين، وهي إحدى قرى ناحية الحيرة المرتبطة بقضاء المناذرة التابعة إلى محافظة النجف الأشرف. وتقع قرية الصنين في المنطقة المسماة بحر النجف، وإلى الجنوب من مرقد أمير المؤمنين عليه السلام، وتقع إلى الشمال الغربي من منطقة الحيرة التاريخية. وإن المنطقة محاطة بسياج أخضر رائع متكون من أشجار النخيل ومن جهاتها الأربع، حيث يمر بها نهر البديرية الذي يأخذ مياهه من نهر الفرات، ويوجد فيها بقايا وأطلال آثار الموقع التاريخي المعروف بقصر الصنين، والذي يسمى أيضا القلعة. ويشق القرية طريق رئيسي معبد تشاهد على جانبيه وحول المكان بساتين النخيل. الصنين هو من أهم المعالم اللي موجودة بناحية الحيرة، ويعتبر أعجوبة من أعجوبة الزمان بالفن الهندسة المعمارية عندما بناه المهندس المعماري سنمار البيزنطي. أعزائي المتابعين، حلقتنا لهذا اليوم كانت بقصر الصنين اللي موجود بناحية الحيرة. لا تنسون الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس لكي يصلكم كل ما هو جديد من الفيديوهات ودعما لنا، وانتظرونا في حلقة قادمة إن شاء الله. نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انتظرونا بالفيديو القادم اللي هو فيديو المغارة الشيق، اللي راح نجازف ونطب للمغارة المظلمة الخطرة اللي ما حد طب لها أو طلع من عتها. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.